السلام عليكم. عليكم السلام، مرحبا. ابوك هنا؟ ايه، هسه شوي اصيح له. ابوي ابوي، وياك خطاب. هلا بالخطار، قل له خليه يتفضل. تفضل تفضل اخوي. رجاء، تفضل تفضل. يا الله، اهلا وسهلا، حياك الله. هلا خالد، شلونك؟ الله يسلمك. استريح استريح استريح، خذ راحتك، استريح. مساكم الله بالخير. جزاكم الله بالخير. شلونك عمي؟ اهلك شلونهم؟ ابوك شلونه؟ القبيلة كلها شلونها؟ زينة؟ والله زينين، بخير الحمد لله. شاي شاي ابوي، جيب لنا شاي. هسه هسه ابوي، قوم قوم. قوم جيب لنا شاي، روح الماي. هسه ابوي. قوم جيب لنا شاي، خل طالع عندنا عمي. يا خطار عزيز هذا. تعال هسه خليني اكمل لعبتي يا خطاب. قولها قولها قولها، ايه قولها ولا رايح مسلم، قولها. يلا ابوي، وين الشاي؟ ايه ابوي، هسه خليني اقول، هسه هسه. لك حلو. والله انا جاي الشغلة، ولك الشغلة ان شاء الله. ابشر. شايك شايك ابوي، ما راح تفشلونا وين الخطار؟ شايك. ايه راح اقول، راح افوز راح افوز. ولك بس الخطاب علم علي، خليني اكمل لعبتي. ابوي صب شاي عمي، صب شاي. هسه هسه. شلونك عمي؟ ايش اخبارك؟ اهلك شلونهم؟ والله زين الحمد لله. الوضع هناك يمك شلونه؟ والله بخير. القيعان قلت تزرع ما تزرع؟ لا والله ماخذين. ما شنو السبب يعني؟ بذور ما عندكم او ماي ماكو؟ ماكو ماي ماكو. شلونكم كلكم شلونكم؟ والله زينين. شاي شاي ابوي، صب لنا شاي. ابوي ما صب لنا شاي، شو انت تصب وتشرب؟ ابوي ابوي، هسه نغدى السمك بس شوية. ولك صب شاي لعمامك؟ هسه بيك. لا خله براحته خله. اهلا وسهلا بك عمي، شرفتنا، زارتنا البركة. شرفتنا. هذه بانا رزقك. اعطيك انت الخطاب. عملت الخطار شنو يعني؟ انت ابوي شنو هو؟ يلا اهلا وسهلا بك عمي، شلونك؟ الله يحفظك عمي. شلونك زين؟ عمي والله. الله يسلمك، الله يسترك. شوفوا. الحمد لله. خاشو قال يعني. ابوي بس اعطيك الخطاب ما عنده. اشرب شايك عمي، اشرب شايك اشرب شايك. لا عم، هذا شايك ما شربان، جايك بشغله واريدها من شاربك. ابوي اشرب شاي عف شارب، الشاي بارد ما بي حيل حمية. ابشر باللي جيت فيه ابن الازواج، ابشر ابشر. كفو منك. ابشر بك خير وتدلل. كفو. يا الله. انا ما رخصتك، عندي شغله شوية وجايك. براحتك. يا الله. غنيدة. نعم يا ابو حمد. اجا خطاب البنت، شو تقولين؟ والله رايح يا ابو حمد. يا الله. يلا استريح ابو، استريح، رحم الله والديك، استريح استريح. يا الله. عمي ابشر باللي جيت بيه، والسالفه ان شاء الله مقضية. رحم الله والديك عمي، تسلم. هو ما جنحتوها. عمي جا شنو هي بيها ريش؟ اي والله عمي ما مجنحتها، شلون وصلت لهنا ولزمها ابنك؟ عمي كان انت على من جاي؟ والله انا جاي عمي على مود طيرتي. شنو جاي على مود طيره؟ اي والله على مود طيرتي جاي. شنو؟ وانا عبالي جاي على مود تخطب مرة من عندي وانت جاي على مود طيره؟ دقيقة.